الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أول كلمة طيبة وابن طاقة لا إله إلا الله محمد رسول الله دائما كلمة شهادة ماني گواهی أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دائما كلمة تمجيد ماني بزرگی سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Salama kelime. سلام كلمة توحيد ماني أكيد لا إله إلا الله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيت الخير وعلى كل شيء قدير تنسى كلمة أستغفر الله توبة أستغفر الله من كل ذنب أذنبته أمة أو تارك سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلمه ومن الذنب الذي لا أعلمه إنك أنت علام الغيوب وستر القلوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Spesiamo con le mele di cupa ونكوب السنجات أنا